من رجع للعماره. يعني العمارة. رجع للعماره لولايته. احنا اهل البصرة ما نقبل هيك. احنا اهل البصرة ما نقبل هيك. ما نقبل احنا اللي يطب بنصنا ويسوي نصنا فقط. المهم انت 14 يوم التعويض واضح صريح. ابن البصرة الى تعويض. خارج البصرة الله محمد عليه تاجر لك بيت على العين والراس، ما تاجر لك بيت ترجع لولايتك. حكيت لي وجهك هناك هذيك منطقة هو العمارة حلوة. ولد عم بس انا حتى ظهر مكسور كل شيء ما عندي بس رحمه. عمام خوات إيه، ما لنا غلط. بطاقة السكن، بطاقة السكن اجيتونا ورا 2003 ورا ما صارت البصرة سياح يا ويجي يقعد بيها. البصرة بعد تريد ترجع لأهلها. تريد تأجر اهلا وسهلا، احنا بخدمتك. اي حجي اجر احنا بخدمتك. ليش قاعد تتجاوز؟ ليش تاخذ ماي وكهرباء مال ابن البصرة المحروم من الماي والكهرباء وانت قاعد هنا؟ انت ادفع ماي وكهرباء، ادفع للدولة اجور، احنا بخدمتك ما عندنا مشكلة. لا خادم. اجر لك بيت احنا ما مختلفين وياك، بس ما تجيني من غير محافظة تتجاوز على املاك البصرة لا نعتذر. مثل ما احنا اهل البصرة اذا نروح غير محافظة ما يخلوننا، احنا هم ما نسمح لاحد يجي يدخل البصرة يأذينا. وبعدك السلبية هم مال النعجات والطليان 24 ساعة تفتر بالشوارع. نفس الشيء. والله العظيم لا عندنا نعيات ولا شوفوا طليان. انتم هسه تقول انا بوحدي هنا أنا. انتم من اول بيت لاخر بيت كله عمك خالك وهاي البطاقة الموحدة مالتكم السولف. كلكم نفس الاهل ونفس العالم ونفس الهاي. فانتم مستحوذين على الركن من الركن للركن، عبالك واحد يجي ويجيب ابن عمه وابن خاله الى ان تصيرون منطقة كاملة. هذا الوقت راح. اليوم اصبحت دولة. الدولة تتطلب تاجر على العين والراس، ما تاجر مالك عيشه يمنا. توكل على الله، رجع ابوي. 14 يوم قل لابوك ورا 14 يوم بعد مالكم قاعد هنا.